ولك هذول، ولك ولك، لا اله الا الله. خطيه، شوف ثواني ثواني تاخرت الاطفاء. خطيه ظلوا ناس فوق يمكن. هذا الفوق، هذا الفوق خطير، هذا الرجال فوق. هذا راح يحترق، هذا انتهى، هذا انتهى. هذا انتهى الحجي، هذا خطيه والله. خطيه ظل يبكي. خطيه بس لا يذب روحه، هذا من حالات روحه والله. محمود خلينا نطلع. محمود لا، وين راح الرجال؟ وين راح؟ خطيه هاي 16 جيبوه كلين صديق. والله راح هذا الحجي.